عارف ده ايه؟ لو في قصة واحدة المفروض نتكلم عنها تستدعي الفخر حصلت الفترة الأخيرة من أي شاب مصري فأكيد هتبقى الماهر هاني. ولا لا دي مش فيديوهات التوقف الدولي ومفيش توقف دولي هنا يا باشا. ماهر شاب مصري بسيط جدا من الشرقية، اتخرج من معهد العالي للتكنولوجيا في العاشر من رمضان. دي كلها معلومات شخصية يعني لو حابب تعرف. لكن الموضوع ما وقفش لحد هنا وما وقفش عند دراسته، والراجل ابتدى يشتغل على نفسه ويشتغل على الحاجة اللي هو بيحبها وشغفه فيه. ماهر بدأ يطور من نفسه ودرس تحليل الأداء والإحصائيات والتحركات وكل حاجة حرفيا هو بيحبها في كرة القدم. الراجل كل اللي هو عمله ان هو درس ال 19 جول اللي سجلهم مانشستر يونايتد من اول الموسم لحد دلوقتي ونزلهم بتحليلاتهم المفصلة. عادي واحد بيعمل الهواية اللي هو بيحبها وبيطور نفسه فيها، عشان يتفاجئ ان واحد اسمه مايكل رد عليه بحاجة مهمة قوي. بس قبل ما نقول لك ايه هي الحاجة المهمة، تعال نعرف مين مايكل ده اصلا. الراجل ده المسؤول عن تطوير البيانات في مرسيدس، وكمان كان بطل للفورمولا 1. ده شغله القديم قبل بقى ما يروح لشغله الجديد اللي هو ايه بقى، اللي هو مانشستر يونايتد. الراجل بكل بساطة دخل قال له انت لو عايز تحلل فول تايم ممكن تشاركنا. ده تخيل من حاجة بسيطة واحد بيعمل هواية وشغف ليه يوصل للليفل ده. اقسم بالله يا ابني كرم ربنا ما حد يعرف هو واصل لحد فين. ايا كان الراجل ده كمل وبقى واحد ضمن منظومة كبيرة زي منظومة مانشستر يونايتد او لا، حتى ده مش موضوعنا. لكن موضوعنا الاساسي هو شغفك ايه. حاجات انت ممكن تكون شايفها بسيطة او هواية بالنسبة لك، الحاجات دي ممكن في يوم من الايام تخليك فخر لنفسك ولاهلك والبلد. كلنا فخورين بيك يا ماهر ايا كان بقيت واحد من نادي مانشستر يونايتد او لا، ده مش المهم. المهم اللي انت عملته، المهم ان انت اثبتت لينا ولنفسك وللعالم كله ان انت تقدر توصل للي انت عايزه وبتحبه وشغفك فيه فعلا. فكمل وربنا يوفقك، وباذن الله تتطور اكتر واكتر. باذن الله كرم ربنا يبقى اكتر بكتير من اللي انت حلمت بيه في يوم من الايام. كل الدعم يا صديقي، انا ما اعرفكش على المستوى الشخصي بس حقيقي فخور بيك اكنك اخويا بالظبط.